السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم لمادلين بمقادير مضبوطة، وصفة ناجحة 100% ومحبوبة للكبار والصغار. بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا الفيديو، فرجة ممتعة إن شاء الله. في هذه الوصفة عملت أنا مقدار صغير، لكن ممكن تضاعفوا المقادير، ضاعفوهم كامل، من السكر الفارينة الزيت كل شيء. أنا عملت حبتين من البيض مع رشة من الملح وكأس من السكر. سعة الكأس 150 مليلتر، يعني كأس صغير متوسط استعملوه. ثلثي كأس من الحليب، نعني كأس ناقص أسبوعين من الحليب. نصف كأس من الزيت، ملعقة صغيرة من الفاني، ونميكسي كل شيء هكذا مليح بالميكسور ولا بالباتور. كأسين من الفارينة كما شفتوا ممسوحة، الكأسين ممسوحين، ما تعملوهمش بومبي. و10 غرام من الخميرة الكيميائية، ونغربل كل شيء هكذا مليح. و3 ملاعق من مايزينا اللي هي نيشة الذرة. نغربل كل شيء ونخلط حتى اللي يتجانسوا المكونات. لازم يتجانسوا المكونات مليح، ما تبقاش كويرات تاع الفارينة، تما نحبسوا. الان نضيف قشور ليمونه والعصير تاعها. العصير تاعها الا ما كانش عندكم عصير تاع ليمونه، ضيفوا ملعقه كبيره من الخل، لانه هو اللي يعطينا هذاك اللون الفاتح، وكي يطيب يجي اللون تاعو فاتح. انا ضفت ملعقه من الفارينه لان الخليط جاني خفيف، وضروري الخليط تاع المادلين يكون شويه ثقيل. لما تشكلوا هذا الرقم 8 يشكل لكم كما راكم تشوفوا بالفوي. عملت رقم 8 هكذا، ضروري يتشكل. الان نعمل في القوالب، والفرن عملته يسخن على 180 درجه. نعملهم كامل هيدا في القوالب وندخلهم للفرن، نحطهم في الرف الوسطاني. لما يطيبوا من تحت نعاود ونشوف الجوانب خداو لون ذهبي، نقضي عليهم النار من الفوق ونخليهم ياخذوا لون ذهبي من الفوق ونخرجهم. انا استعملت كذلك اللي بذوق الشوكولا، لذا نحيت هذيك الملعقه اللي ضفتها من الفارينه في الاخير، وزدتها ملعقه من الكاكاو. واذا تحبوا ذوق الشوكولا يكون قوي، عوضوا ملعقه من مايزينا بملعقه من الكاكاو. خليته حوالي 20 الى 25 دقيقه في الفرن وخرجته. خليوه يبرد، وزينته اللي بذوق الفاني برشه من السكر، واللي بذوق الشوكولا بشوكولاته اللي حبيبات من الشوكولا اللي ممكن تزيدوها لداخل مع العجين قبل ما يطيب. ممكن تضعفوا كذلك المقادير من الاول وتقسموا على زوج في المنتصف، تعملوا نصف بالفاني ونصف بالشوكولا. واللي بذوق الفاني تزيدوا له الفارينه، واللي بذوق الشوكو تزيدوا له الكاكاو. كما اللي انا زدت ملعقه فارينه في الاخير، وملعقه فعوض وتاع الشوكو فعوض اللي زدت ملعقه فارينه زدت ملعقه كاكاو. هذه كانت وصفه اليوم سهله، نتمنى تجربوها. اذا عجبتكم عملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس اللي بجانب اشتراك ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام.